لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الحلقة. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. حقيقة لموسى عليه السلام فتى اسمه يوشع ابن نون ابن أفرائيم ابن يوسف، وهو من ذرية يوسف عليه السلام. ويوشع هو فتى موسى الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في سورة الكهف: وإذ قال موسى لفتاه. ويوشع تربى في صحبة موسى طيلة سنوات، لذلك تعلق قلبه كما تعلق قلب موسى بتلك الأرض، وأحبها حبا عقديا وإيمانيا. لذلك قاد وساس بني إسرائيل بعد موسى عليه السلام هو يوشع عليه السلام، وهو نبي من أنبياء بني إسرائيل. واستمرت الحياة بعد ذلك في فترة التيه، وبدأ يوشع يجهز الجيل المؤمن الصالح الذي يحقق أسباب النصر والتمكين، إلى أن انقضت 40 سنة، انقضت فترة التيه، فترة العقوبة. فأخبر بني إسرائيل، وكان قد زال وذهب هذا الجيل المخذل، الآباء والأجداد، الجيل الأول الذين عبدوا البقرة، والذين قالوا لموسى لن نصبر على طعام واحد، والذين قالوا اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، والذين جادلوا موسى، والذين راوغوا، والذين لم يستجيبوا له. هؤلاء الآباء والأجداد ذهبوا، جاء جيل جديد تربى جزء منه على يد موسى، ثم أكمل ذلك يوشع عليه السلام حتى انقضت فترة التيه. أول شيء فعله ما قال الآن نحن سيصبح لنا مجتمع جديد وانقضت عقوبة التيه، نبني مجتمع ونبني مؤسسات ونبني مباني ونستقر في هذه الصحراء وانتهى الأمر. لا، أول شيء فعله سار بهم لفتح بيت المقدس، لإكمال يعني مسير موسى عليه الصلاة والسلام. لما نعم. خرج موسى خرج لهذا القصد. نعم. فهو أراد أن يحقق هذا القصد. نعم، وفعلا بدأ به، وقد ذكر ذلك النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي هريرة في الصحيحين، ذكر هذا المشهد. يقول عليه الصلاة والسلام: غزا نبي من الأنبياء فقال: لا يتبعني رجل بنى بامرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبني بها، ولا أحد بنى بيوتا ولم يرفع سقوفها، ولا أحد اشترى غنما أو خليفات وينتظر ولادها. أي استبعد هذه الأصناف المشغولة قلوبهم. نعم. ثم قال: فغزا، فدنا من القرية فنظر إلى الشمس، فدنا من القرية في وقت العصر أو قريبا من ذلك، فنظر إلى الشمس فقال: أنت مأمورة بالغروب، وأنا مأمور أي بفتح هذه القرية والمدينة. ثم دعا الله سبحانه وتعالى، قال: اللهم احبسها علي شيئا. أنا أذكر الحديث بتمامه ثم سأذكر بعض الوقفات والفوائد منه. قال: اللهم احبسها علي أو احبسها علينا، فحبست حتى فتحت له القرية. الله أكبر. حبست الشمس عن الغروب، توقفت عن الغروب. قيل توقفت، وقيل بدأت تسير ببطء، وقيل تراجعت. أيا كانت، المهم أن الشمس توقفت عن نظام الكون، عن مسيرها أو المعتاد، حركتها المعتادة ضمن هذه المنظومة لأول مرة عبر التاريخ، ولم تحصل غيره. بدعوة هذا النبي الصالح يوشع عليه السلام. بدعوة هذا النبي، هذه كمعجزة له وكرامة لهذه الأرض لفتحها. ثم فتحت وجمع الغنائم
ونزلت النار لتأكل هذه الغنائم. والقرية الآن المقصودة هي بيت المقدس بيت كما المقدس. يذكر العلماء. نعم كما نعم. يذكر العلماء. والنبي المقصود يوشع. نعم. سيأتي. والدليل على ذلك من حديث أبي هريرة في مسند الإمام أحمد بسند صحيح، يقول عليه الصلاة والسلام: لم تحبس الشمس لبشر قط إلا ليوشع بن نون ليالي يسار إلى بيت المقدس. هذا يشرح هذا، يوضح. فلما جاءت النار من السماء لتأكل الغنائم، جمعوا الغنائم، وكان في زمانهم تنزل نار فتأكل أو تطعم الغنائم، فإذا أحرقتها فهذه علامة على القبول، على قبول العمل، على قبول العمل. نعم. فجاءت النار فلم تطعمها، قال: فيكم غلولة، لأن فيكم غلول. والآن يخاطب يعني الأخيار الذين اصطفاهم، هؤلاء الذين فتحوا، الذين فتحوا هذه المدينة المقدسة. قال: فيكم غلول فليبايعني من كل قبيلة رجل. الغلول شيخنا ما هو؟ الغلول أي السرقة من الغنائم. نعم. سرقة الغنائم، سرقوا مما لأنه كانت مدينة بيت المقدس من أشد المدن ارتفاعا لجدرانها حصانة، وأكثرها قصورا، وأشدها أموالا وكنوزا وأهلا، لأنها كانت مدينة مهمة عبر التاريخ، ففيها كنوز وذهب وما شابه. فجاءوا من كل قبيلة رجل يبايعه، فالتصقت يده بيد يوشع فقال: فيكم الغلول، يعني في هذه القبيلة، في قبيلتك، فلتبايعني أبناء القبيلة. فبدأوا يبايعوا، فالتصقت يده بيد 2 أو 3، فقال: فيكم الغلول. فذهبوا جاءوا برأس ثور من ذهب فوضعوه، فطعمت النار هذه، فتقبل الله سبحانه وتعالى منهم. ويقول عليه الصلاة والسلام: فأحلت لنا الغنائم ولم تحل لمن قبلنا، فعلم الله عجزنا وضعفنا. فالغنائم لا تحل، لم تحل إلا لهذه الأمة فقط، وهذه خصيصة لها. هذا الحديث حديث عظيم، وهو مشهد فتح بيت المقدس. قال: غزا نبي من الأنبياء هو يوشع عليه السلام، قبل أن تبدأ المعركة وقبل من أن يستعد وأن يتجهز، استبعد 3 أصناف. قال: هؤلاء الأصناف يخرجوا من الجيش ولا يقاتلوا معنا، مع أنه الآن بحاجة إلى العدد، أكبر عدد، لأن أمامه جبارين عمالقة، مدينة محصنة. أمرها غير سهل، ليس سهلا. قال: هذه الأصناف ال3: رجل عقد على امرأة وينتظر أمرا قريبا هو الزواج، فمشغول بهذا الزواج. ورجل بنى بيوت لكن لم يكتمل سقفها. وثالث اشترى غنم أو خليفات، أي النوق الحوامل، وهي من يعني أنفس، وينتظر الولادة. فهؤلاء جمعهم ماذا؟ انشغال قلوبهم بالدنيا. وهذا مقياس الأمة التي انشغلت بالدنيا وملذاتها وشهواتها لن تحافظ على المقدسات. هنا أعطانا قاعدة وأعطانا توجيه يوشع عليه السلام، فاستبعدهم لهذا الشأن. لذلك يعقب ويعلق النووي رحمه الله، يقول: الأمور المهمة لا ينبغي أن تفوض إلا إلى أولي الحزم وفراغ البال، ولا تفوض لغيرهم، لأن غير هؤلاء أي أولي الحزم وفراغ البال ستنقص عزيمتهم، وتنقص كمال بذل وسعهم لهذا الأمر. فلذلك إذا كان لدى القائد أو لدى الوزير أو لدى المسؤول في مؤسسة ما أو في مكان ما وظيفة مهمة، لا يعطيها لإنسان مليء بالمشاكل وبالمشاغل وهموم العائلة وهموم الأولاد، لأن يعني يكفي اللي عنده فسيضيع المسؤولية، ويضيعها المسؤولية التي هي مصلحة لهذا المجتمع، مصلحة لهذه المؤسسة، ومصلحة لهذه الأمة. هو ذاهب لأمر يهم الأمة، فتح بيت المقدس. فحتى
يتخلص من هذا الصنف استبعدهم، ثم دخل وغزا. وهذا درس عظيم. لذلك يقول عليه الصلاة والسلام: إذا تبايعتم بالعين وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزع عنكم حتى تعودوا إلى دينكم. وفي حديث الآخر عندما قال: تتداعى عليكم الأمم، قالوا: أمن قلة يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء. ثم قال: ولا يغذفن الله في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قالوا: حب الدنيا وكراهية الموت. فإذا تعلقت القلوب بالدنيا فإنها ستتراجع وتتأخر عن التضحية في سبيل الدفاع عن المقدسات. وهذا الصنف من الناس لا يمكن أن يدافع عن هذه الأرض. فعندما جمعت الغنائم وفتحت هذه المدينة لأول مرة تفتح على يد نبي من أنبياء الله هو يوشع عليه السلام، لأول مرة تفتح هذه المدينة، وهذا نصر عظيم لهذا النبي ولمن معه لتحقيق العبودية والتوحيد لله سبحانه وتعالى في هذه الأرض. ففتحت هذه المدينة ودخلوها لتحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى، ومن تبقى منهم أمرهم الله سبحانه وتعالى على لسان نبيه من باب التواضع ومن باب شكر هذه النعمة، لأن هذه نعمة عظيمة أن تكون بيت المقدس في حيازة المؤمنين، وبلية ونقمة أن تقتطع من أهل الدين وأهل الإيمان وأهل الصلاح. هذه نازلة من أعظم نوازل الأمة، هو فقدانها لبيت المقدس، من أعظم النوازل. هذه النازلة ينبغي أن لا تدوم، وأن تبذل الأمة فرادى وجماعات ودول أن يبذلوا ما بوسعهم لتخليصها، لأنها بداية تصحيح المسار وبداية تحديد البوصلة وبداية الوجهة الصحيحة. فهنا بدأ يوشع بإدخال من تبقى ممن معه من بني إسرائيل، ولكن أوصاه ووجههم بأن يدخلوا بطريقة التذلل والافتقار والخضوع شكرا لله على هذه النعمة، لأن هذا موقف النفس يعني تميل إلى البطر وإلى التمرد وإلى الكبر والغبو. نعم. فلذلك انظر إلى دخول النبي عليه الصلاة والسلام لما فتحت مكة، كيف دخل مطأطئا رأسه متواضعا لله سبحانه وتعالى. قال لهم: أنتم الطلقاء، حتى يصف الصحابة حال النبي عليه الصلاة والسلام، يقول: حتى أن عثنونه أي الشعر الذي ينبت في ذقنه لا يمس وسط الراحلة من شدة خضوعه وتواضعه عليه الصلاة والسلام. لكن كيف أمروا هؤلاء بالدخول وكيف فعلوا؟ وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، لأنها أرض خير وفيها بركات وفيها من الزروع والثمار، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. قال ابن عباس: وادخلوا الباب سجدا أي راكعين. فأمرهم بالتواضع قولا وعملا. بالتواضع قولا بأن يقولوا: اللهم احطط عنا خطايانا وذنوبنا. قولوا حطة فقط، قولوا اللهم حط عنا خطايا، قولوا حطة. ومعناها اللهم حط عنا خطايانا وادخلوا راكعين متواضعين، وادخلوا راكعين تواضعا لله. نعم. فعل وقول. فما كان منهم. ما الذي فعلوه؟ دخلوا بدل من أن يقولوا اللهم حط عنا، بدل من يقولوا حطة قالوا حنطة. سخرية واستهزاء، سخرية واستهزاء بأمر الله سبحانه وتعالى. وبدلا من أن يدخلوا راكعين متواضعين دخلوا يزحفون على أستاههم أو على أوراكهم أو على ظهورهم، عكس ما أمروا. فلذلك قال سبحانه وتعالى: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، قيل هو الطاعون، وقيل هو عذاب، وقيل هو عقوبة، وقيل قتل منهم 70,000 في هذا اليوم من عقوبة الله سبحانه وتعالى لهم، لأنهم خالفوا أمر الله سبحانه وتعالى. فبدل الذين ظلموا، هذا ظلم، مخالفة أمر الله سبحانه وتعالى ومخالفة شرع موسى ومخالفة ما أمرهم به بأن يدخلوا متواضعين، شكرا لله سبحانه وتعالى على هذه النعمة التي طالما انتظرها موسى عليه السلام طيلة هذه السنوات. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وهذا فيه إشارة إلى أنهم خرجوا عن الصراط وخرجوا عن طريق موسى وخرجوا عما أمرهم الله سبحانه وتعالى به. بذلك استقر الأمر ليوشع عليه السلام وتعبدوا في هذه المدينة التي طال انتظار هذا الحدث العظيم